Bonjour, ce cours est destiné aux élèves de deuxième bac professionnel. Donc bonjour mes élèves. Aujourd'hui on va continuer notre leçon concernant calcul d'intégrale. Commençons par l'intégration par partie. Proposition. Soit f et g deux fonctions dérivables sur un intervalle AB, telles que f' et g' sont deux fonctions continues sur le même intervalle AB. Alors, l'intégrale de a à b f' de x j de x égale entre crochet f de x j de x moins l'intégrale de a à b f de x fois g' de x. Donc, pour bien maîtriser cette technique d'intégration par partie, on va éborder quelques exemples. Donc, exemple, en utilisant l'intégration par partie, calculer les intégrales suivantes. L'intégrale I1, puis l'intégrale I, enfin la troisième intégrale si. Donc, commençons par résoudre l'exemple numéro 1, I1. Donc, on veut calculer l'intégrale I1 égale, c'est l'intégrale de 0 à 1 x exponentielle x fois dx. Donc, le بغينا نحسبو دابا الآن هاد التكامل هذا en utilisant l'intégration par partie. دونك باش نحسب لك التكامل باستعمال هذا التكنيك هذا خص يكون عندنا à l'intérieur ديال l'intégrale deux fonctions une multipliée par l'autre. C'est nécessaire يكون عندنا دالة مضروبة في الدالة الثانية. هنا في هذه الحالة عندنا x وهنا عندنا اكسبونونسيال x. دونك لا تكنيك كونسيستاج كنمشي كنديرهاش اون بوز، كنوضع من هاد الدالة اللي كاينة عندنا هنا داخل الانتيغرال خاصني وحدة نوضعها اي بريم وحدة خاصني نوضعها في. دونك كيفاش كناخد هاد الاختيار، شكون اللي غنوضع اي بريم وشكون اللي غادي نوضع في توجور. دونك كناخدهم على اساس باش يبقى لي الانتيغرال اللي كاين في الطرف الثاني يبقى لي ساهل الحساب. دونك عندنا ان تكنيك باش كنستعمل باش نمكن نحسب هاد الانتيغرال. دونك لا تكنيك اش برومييرمون الا كان عندنا دابا ان ليكسبونسيال اش كنلاحظ هنايا عندنا ليكسبونونسيال وعندنا اكس. دونك الا كان عندنا تلقى لنا ليكسبونونسيال والبولينوم الثاني هي فونكسيون الثاني سي فونكسيون بولينوم، كنوضع اي بريم توجور هو ليكسبونونسيال وكنوضع في سي اكس. دونك الو الا كان عندنا هنا اي بريم غادي نرجع هنا اي، الا كان عندنا هنايا في هنا غادي نربطها في بريم. دونك هنا اكسبونونسيال اكس لا بريميتيف ديالها هي اكسبونونسيال اكس، هنا عندنا اكس غندير لا ديريفي ديال اكس سي ان. الوغ ابليكون la technique d'intégration par partie, on aura donc entre crochets on met les fonctions primitives. Je connais les fonctions primitives et parmi les quatre fonctions parce qu'on a écart entre les crochets, qu'on a x fois exponentielle x, toujours v de x fois i de x. Donc on a x fois i de x fois exponentielle x entre 0 et 1 moins. دونك كيفاش كنلقى دابا هاد الانتيغرال على الانتيريور ديال هاد الانتيغرال كنوضع هاد الداله في هاد الداله يعني اللي بقى عندنا في الطرف الثاني. الوغ لانتيغرال ايغال دونك سي اكس اكسبونونسيال اكس اونتر 0 و 1 موان دونك واحد فوا اكسبونونسيال اكس غيبقى عندنا واحد فوا اكسبونونسيال اكس تبقى عندنا اكسبونونسيال اكس. الوغ لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اكسبونونسيال اكس سي كوا هي اكسبونونسيال اكس. علاش؟ باش نكالكولي اون انتيغرال خصني نكون عارف البريميتيف. دونك البريميتيف ديال الاكسبونونسيال اكس سي لو ميم. دونك لقينا دابا الان 0 1. دونك لقينا دابا لي زانتيغرال ال ريست دو كالكولي. دونك باش نحسب دابا الان هاد لا كونتيتي هادي اش كندير؟ كنمشي لا بروميير دي شوز اون دوا رومبلاسي 1 ici on va remplacer x par 1 moins نعوضو نرومبلاسي اذا x بزيرو. لا ميم شوز بالنسبه هنا غادي نجي اول شيء نعوض اذا اكس بواحد وهنا نعوض موان نعوض اكس بزيرو. دونك هو اللي غنلقاو على الشكل التالي. دونك يساوي اذا هي واحد اكسبونونسيال واحد عوضنا اولا بواحد هنايا ناقص ثم عوضنا هنايا بزيرو. دونك غتبقى عندنا هي زيرو اكسبونونسيال زيرو. دونك بويسكو هاد لي كروشي هذا مسبوقين بالاشاره ديال ناقص غادي ندير لي بارونتيز هما هادو. دونك وغادي نعوض اولا بواحد اكسبونونسيال واحد ناقص اكسبونونسيال زيرو. دونك الا حسبنا هاد لا كونتيتي هادي هنا غتبقى عندنا اذا اكسبونونسيال واحد، هنا غادي يبقى عندنا زيرو ناقص غندخل هاد القوس هذا تبقى عندنا ناقص اكسبونونسيال واحد ناقص مع ناقص تولي عندنا زائد اكسبونونسيال زيرو.
دونك اون فا سامبليفي اكسبونونسيال واحد مع ناقص اكسبونونسيال واحد، شحال يبقى عندنا؟ اكسبونونسيال زيرو. اكسبونونسيال زيرو سي